مساء الخير. مساء النور. على وطي speaker حبيبي. شلونك شريفي، شو اخبارك؟ هلا، منو ويانا؟ وياك آية. وينها؟ الو. آية وينها؟ الو، شلونك سيوفي؟ هلا آية، شلونك؟ الحمد لله زين، انت شلونك؟ انا زين، شو اخبارك؟ انت من وين؟ انا من كربلاء. هلا باية، شلون كربلاء؟ بخير الحمد لله. شلون امورك؟ الحمد لله زينين. آية. ها؟ انت تحبين الابراج؟ ايه. لا والله كلش متعلقة بيها. انت يا برج؟ البرج الثور. لا والله. تؤمنين انه واحد يقرا البرج مالته وش اسمه؟ وهو انه حياته تمشي على البرج يعني؟ هو علم الفلك موجود، بس اكو ناس تستغله يعني تحكي كذب، بس اكو انا يعني متابعه ناس يعني صدق كل شيء يحكوه صدق يصير. حلو حلو. بس اكو ناس تستغله وتقوم تكذب، بس زين. هذا السبب الناس بعد ما شنو اسوأ طبع برج الثور؟ عنيد. عنيد؟ اي كلش عنيد. واحسن طبع شنو؟ مرح يعني لطيف، يحب يضحك، 24 ساعة يضحك. قولي والله انت 24 ساعة تضحكين لو نفسية؟ اي والنبي انا كنت اضحك. لا ما شاء الله، الله يحفظك ان شاء الله. تسلم. انت يا برج؟ اني برج الجزيرة. لا صدق. انا برج العقرب. Okay. ايه. محبوب برج العقرب. محبوب ورومانسي و cute ولطيف وسبع وذكي. حتى صديقتي هم برج العقرب هم محبوبه. شفتي؟ بس ما عنده حظ برج العقرب. يلا okay. سيوفي. عيني. عايزة اطلب اغنية. يا اغنية؟ اغنية عصر الهميم انت السعادة، عايزة اهديها لصديقتي نونة. تحياتنا لك والنونة، تدللين. قاعدة هي داخلة وياكم بالبيت مال الانستغرام. نونة، نونة على الانستغرام، وينها وينها وينها؟ داخلة اي. يلا okay، تحياتنا لك والنونة. يلا مع السلامة، تصبحون على خير. تصبحون على الف خير. ايوه مرحبا.